اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والعلم اسمه مكتوم مرفوع مدفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صبر الهدى نور الهدى كوكب الغرام إسلام الظلم جميل الشيوخ شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل حاكمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة الناشئين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب القاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ابن عبد الله